السلام عليكم. جايين ندردش كده مع بعضنا النهارده بشكل قانوني عن جرائم السب والقذف اللي بتحصل من خلال مواقع التواصل الاجتماعي. مبدئيا كده مواقع التواصل الاجتماعي في اليومين اللي احنا بقينا عايشين فيهم دولت بيحصل من عليها جرائم كتيرة قوي، والبعض من الاشخاص ما عندهمش علم ان ممكن لما انا اشتمك من خلال مواقع التواصل سواء واتساب او انستجرام او فيس وغيره، معناه ان انا خلاص بقى ما انت معلكش يعني انت مش هتقدر تاخد مني حق ولا باطل. طبعا ده فكر خاطئ تماما، ده مش موجود، لان القانون المصري حط عقوبات لمثل هذه الجرائم. واحنا بقى هنتكلم عنها كده بشكل بسيط، وفي نفس الوقت نقول الاجراءات بتاعتها والمحكمة المختصة وازاي ان هي ممكن تبقى مثلا عقوبة يعني كبيرة او ممكن العقوبة تبقى بسيطة. ده كله هنعرفه مع بعضنا النهاردة. طيب، مواقع التواصل الاجتماعي ممكن تحصل من خلالها جريمة زي جريمة السب، وممكن تحصل من خلالها برضو جريمة زي جريمة القذف، ولازم احنا نعرف بقى الفارق بينهم. الجريمة زي جريمة السب عبارة عن ان انا اقول لفظ لغيري، اللفظ ده بيترتب عليه خدش لحيائه او يعني طعن في شرفه، زي ان انا اقول له يا ابن كده، يعني انت فاهم، يعني كل الالفاظ اللي زي دي بتعتبر سب. طيب، بالنسبة للقذف، القذف عبارة ان انا اوجه واسند، تمام كده، اوجه او اسند واقعة معينة. الواقعة دي في حد ذاتها هي جريمة بيعاقب عليها القانون لشخص معين. لو ان الواقعة دي صحت بيترتب عليها معاقبة فاعلها، وكمان احتكاره من قبل معارفه واصدقائه وقرايبه كمان. تمام، زي ايه؟ مثلا انا راجل بتعامل مع جهات حكومية، يعني بدخل داخل مؤسسة حكومية او مصلحة حكومية وبتعامل مع بعض من الموظفين، وجيت في اجراء معين عايز اخلصه بسرعة، فحبيت ان انا انجز وقتي فدفعت رشوة، تمام كده، لموظف معين نفسه ضعيفة شويتين برضه. تمام، لقينا توافق بيني وبينه، هو انا عرضت عليه الرشوة وهو قبل، تمام كده. فالعلاقة ديت ممكن تتطور بعدين ويحصل بينا بقى زمالة، لان انا ممكن اتردد على المكان ده اكتر من مرة، فيجي عليا يوم واثنين وثلاثة فناخد نمرته وياخد نمرتي ونبقوا اصدقاء، نشوف لبعض ستوري، نشوف لبعض بوستات ونعلق لبعضنا وحاجات زي دي. تمام، فاجي انا في بعض من الاوقات انا يعني اتعصب او بوست ليه ما يعجبنيش، لان احنا بقينا في زمن التواصل الاجتماعي ده، يعني يعتبر الناس اللي هي لا تكون لا شيء في الاصل في الكلام او في الافعال تبين نفسها وتظهر نفسها على مواقع التواصل دي وكأنها ما شاء الله فلاسفة. تمام، يعني هي في الأصل ممكن تكون ما بتعرفش تتكلم كلمتين يعني تفهمها أصلا، وتيجي في مواقع التواصل تشوف عليهم ايه حكم. تمام، فممكن البوست اللي زي ده ممكن يعني ينتبه شعوري ويخليني ان انا اتعصب او اتضايق منه، واجي معلق له اقول له مره 50 جنيه بتتكلم، مره 100 جنيه بتتكلم، او حاجات زي اللي احنا ممكن نعبر عنها بكل واحد باسلوبه. طيب، حاله زي الحالات اللي زي ديت انا كده اسأت للموظف دوت او للشخص ده. طبعا الشخص ده اكيد ليه معارف موجودين عنده على الفيس ويعرفوا ان هو موظف، هيفهموا ايه من خلال الكلمه ديت؟ اكيد يعني الناس اللي عنده ليهم عقل برضه. تمام، هيفهموا ان انا بوجه ليه جريمه وهي جريمه الرشوه. تمام كده، يبقى الجريمه ديت لو ان صحت في حقه، يعني طلع هو بالفعل مرتكبها، في الحاله من ديت طبعا القانون بيعاقب على جريمه الرشوه، يبقى هنا تمت عقوبته اهو. تمام، تم احتكاره كمان من قبل اقاربه وزمائله ومعارفه. ازاي يعني؟ ما هو لما يتعاقب ويعرفوا ان هو عنه مرتشي مش هيقولوا له اهلا بسيادتك ومعليك. تمام، يبقى هيتم احتكاره. يبقى ده اللي انا اقصده. يبقى انا لما اقذف حد، انا العباره عن ان انا اسند له واقعه معينه لو صحت بيترتب عليها معاقبته، وايضا نقدر نقول كده احتكاره من جميع معارفه واقاربه. تمام، طيب احنا كده فهمناها وعرفنا الفرق بينها وبين السب. طيب، انا دلوقتي اتوجه ليا او انت توجه ليك جريمه تعتبر سب او جريمه تعتبر قذف، عايز اسندها قدام جهات التحقيق، عايز اجيب حقي بعد كده، انا اعمل ايه؟
ايه المطلوب مني، ايه المستندات المطلوبه مني. لو افترضنا ان في حد شتمني من خلال موقع فيس او انستجرام او تويتر او ما شابه ذلك، كل الحاجات اللي فاتت ديت لما انت بتيجي تعمل اكونت بتاعك على موقع من مواقع او تطبيق من التطبيقات بتاعت الخاصه بالتواصل الاجتماعي ديت، بيدي لك لينك. اللينك ده ما بيبقاش تم اصداره لاي اكونت تاني، عامل زي السيريال نمبر اللي بيكون موجود داخل الموبايل اللي بيتم تصنيعه من شركه المحمول. تمام كده. ففي الحاله اللي احنا بنتكلم عنها ديت، انت مطلوب منك انك تجيب لينك الاكونت او لينك الصفحه وتنسخه وتطبعه عندك في ورقه. دي اول ورقه بتثبت بيها حقك اتجاه الشخص اللي اعتدى عليك قدام جهات التحقيق. طيب الحاجة التانية انك انت تاخد سكرين شوت من البروفايل اللي هو اساء ليك او البيج اللي اساءت ليك الصفحة يعني، او كمان تاخد سكرين من الكومنت اللي تمت الاساءة ليك فيه، او الشات اللي حد اساء ليك داخله. تمام كده. تمام. واصورها تصوير عادي كده ويبقى في ورق. تمام. وكمان اصور صورة بطاقتي واروح لمركز تكنولوجيا المعلومات اللي موجود في محافظة القاهرة بمدينة العباسية، اللي هو مقر أكاديمية الشرطة سابقا. تمام كده. طيب بنروح هناك للجهة ديت ومعايا الأوراق اللي أنا ذكرتها. لو أنا الشخص اللي تم توجيه الألفاظ دي بنفسي، كل اللي محتاجه صورة البطاقة. تمام كده. وبحرر محضري، بيتم توجيه محرر المحضر اللي هو الضابط او امين الشرطه ايا ما يكن، بيوجه ليك بعض من الاسئله المعتاده في اي محضر يعني، اللي هو الاسم، مش عارفه الشخص اللي انت بتتهمه، اسم الاكونت ايه، حصل الحادثه دي حصلت امتى، وهكذا الحاجات اللي زي دي. المهم لما بتنتهي من تحرير المحضر بتاخد رقم اسمه رقم احوال. اي رقم لما احنا بنحرره في اقسام الشرطه والاماكن اللي زي ديت، يا اما بيكون بياخد ليه رقم، يا اما رقم احوال، رقم جنح، رقم جنايات، رقم اداري وغيره. تمام. فانت بتاخد اسمه رقم ده بيبقى رقم احوال. طيب بعد ما بتحرر محضرك واخدت رقمه، انت بقى بتستنى حاجه مهمه جدا في القضيه بتاعتك، واللي هو تقرير الفحص الفني. تقرير الفحص الفني ده مين اللي بيعمله؟ تمام. وهو عبارة عن ايه؟ نفترض ان حد مثلا شتمك من خلال تطبيق الواتساب، فانت معاك رقم التليفون بتاع الشخص اللي وجه لك اساءة من خلاله. انت لما دلوقتي اديته الرقم، طبعا الرقم ده تابع شركة من شركات المحمول، تمام، اللي موجودة في السوق المصري، وليكن مثلا شركة اورنج. تمام. طيب يبقى هنا مركز تكنولوجيا المعلومات هيخاطب الشركة المحمول ديت المختصة بالرقم علشان تتأكد من مالك الخط ده، اسمه، سنه، محل إقامته، وظيفته، وحاجات من اللي احنا عارفينها. ده اسمه تقرير الفحص الفني. التقرير ده مهم قوي. تمام. مهم قوي في قضيتنا. نفترض لو انك انت معكش التقرير ده، والشخص اللي انت بتتهمه نزل اسمه في جلسة قدام المحكمة ممكن تحكم بالبراءة بسهولة جدا على المتهم بسبب عدم وجود التقرير الفحص الفني. ليه؟ لان ما تنساش ان احنا عندنا مبدأ اسمه الاصل في الاشياء الاباحة، والاصل في الانسان البراءة، وان المتهم بريء حتى تثبت ادانته. فانت ممكن يكون الاتهام اللي انت وجهته معوش ادلة، مش كافي، فاحنا عايزين نثبت اثبات كافي التهمة على الشخص اللي انت بتتهمه. يبقى تقرير الفحص الفني مهم جدا معانا في هذه القضية. طيب لما بيجي تقرير الفحص الفني بيتم ارفاق هذا التقرير، تمام كده، مع المحضر اللي هو اتعمل لك، وبيتبعت للنيابة المختصة، تمام كده، اللي انت تابع ليها. هنا بقى النيابة المختصة بتكيف الواقعة ديت حسب ظروفها وملائمتها لأنهي مادة من نصوص القانون. ممكن مثلا هي تفحص كده الواقعة ديت فتحط لها مادة من مواد قانون العقوبات، زي مثلا مادة رقم 306 عقوبات، أو المادة 306 عقوبات مقرر ألف أو مقرر ب، أو المادة 308 من قانون العقوبات، أو المادة 308 مقرر من قانون العقوبات. كمان ممكن تحط المادة 166 من قانون العقوبات، أو المادة
76 من قانون العقوبات. ايا كانت ممكن تصنفها مادة من المواد اللي احنا ذكرناها، وممكن كمان تصنفها خارج قانون العقوبات وتصنف الواقعة ديت على اساس مادة من قانون تنظيم الاتصالات اللي هي المادة 76 من قانون تنظيم الاتصالات. فهنا السؤال، واحد يقول مش هتفرق ايه يعني يصنفها قانون عقوبات ولا قانون اتصالات؟ لا، في تفرق. احنا لغايه دلوقتي بنتكلم عن الناس اللي ممكن تكون ما عندهاش درايه وعلم كافي عن الفوارق دي. قانون العقوبات متشدد في العقوبات، في الجرائم اللي زي ديت على العقوبه، سواء كانت الغرامه فبيحط لها غرامه في بعض الاشياء زي الماده 276 ممكن تصل معاك الغرامه، قصدي الماده 267 وليس 76. ماده 267 ممكن تصل معاك الغرامه في قانون العقوبات ل 300,000 جنيه، وممكن تصل معاك مده الحبس لاكثر من 7 سنين. تمام، لاكثر من 7 سنين، خلي بالك حضرتك. اما في قانون الاتصالات في الماده 76 منه العقوبه فيه مش الحبس مثلا هنلاقي مش هيزيد عن 6 شهور، هنلاقي مثلا غرامة ما تزيدش عن 20,000. يبقى احنا لو من مصلحة المجني عليه او اللي تم الاعتداء عنه بالسب او بالقذف ان الجريمة يتم تصنيفها حسب قانون العقوبات. ليه؟ لان في صرامة شوية في العقوبة. تمام كده؟ طيب نفترض مثلا ان تم تصنيف الواقعة ديت حسب قانون العقوبات. تمام كده، تم تصنيف الواقعة دي حسب قانون العقوبات. هل خلاص بقى احنا كده نزغرط بقى ونفرح والدنيا معانا بقى طبل ومزبار؟ لا، ممكن اصلا ممكن محامي المتهم يجي قدام محكمة الجنح العادية، تمام كده، ويدفع بعدم جواز نظر الدعوة لعدم اختصاصها، وتم احالة الدعوة للمحكمة الاقتصادية. طب واحد يقول انا مش فاهم الحته دي شويه، نقول لك ان لو تم تصنيف الجريمه حسب ماده من مواد قانون العقوبات المصري، الماده ديت بتقول ان لازم تتم نظر الدعوه قدام محكمه الجنح العاديه. تمام كده. انما لو تم تصنيفها حسب الماده رقم 76 من قانون من قانون تنظيم الاتصالات، يبقى المحكمة اللي هي هتبقى مختصة بنظر هذه الدعوة هي المحكمة الاقتصادية. هو ده الفارق. تمام كده. يبقى من السهل ان المحامي المتهم انه يدفع بعدم جواز نظر الدعوة قدام محكمة الجنح ويحيلها للمحكمة الاقتصادية، في حال لو ان هو شايف ان النيابة قد اخطأت في تصويف او في تصنيف هذه القضية. تمام كده. طيب واحد يقول طب انا ولا محامية اللي ممكن يحرر المحضر ده؟ طب لو انا بره مصر ينفع احرر المحضر ده لو ان المعتدي عليا ده من مصر؟ بص، المادة رقم 3 من قانون الاجراءات الجنائية بتقول ان في مثل هذه الجرائم اللي احنا بنتكلم عنها السب والقذف ديت، ان الشخص اللي تم توجيه الالفاظ اللي بتعتبر اهانة في شخصه هو اللي يروح يحرر المحضر بنفسه، لان بعض من الاسئلة ممكن تتوجه ليه من محرر المحضر محدش هيقدر يجاوبها بنفس الطريقة وبنفس الاسلوب اللي حصلت معاه غير الشخص نفسه صاحب الجريمة اللي تعرض ليها. لكن ده مش معناه ان انا بقول لك ما ينفعش انك انت مثلا تقول لي محاميك ان هو يروح يحرر المحضر بدالك. لا، ينفع. تمام كده، ينفع. وده برضو اللي نصت عليه المادة 3 من قانون الاجراءات الجنائية، يعني نصت على ده ونصت على ده، لكن الفارق بس ان الافضل ان انت اللي تروح بنفسك. تمام كده. طيب لو المحامي بتاعك ولا يروح يحرر المحضر بدالك، بتبقى بتوكيل ايه؟ بيكون بتوكيل خاص قضايا، بيكون بتوكيل خاص قضايا. طيب